محل تاع الناير. Oui, alors كلشي magnifique، الله يبارك. نشري عليه انايا بعدك، نشري عليه كل عام. والله الحمد لله، زعما عندها des trucs magnifiques كيما الله يبارك. raisonnables. والله يبارك. Voilà، اللي تحوسوا عليها كاين، مرحبا بكم. وانت مضرة تشري هنا مضري؟ Oui، الحمد لله زعما. وش شريتي؟ شا شريتي؟ Bon، غادي ندي هاد seulement كيما هكا pour un cadeau. الله يبارك، الله يبارك. زعما ils sont magnifiques كيما هكا وكاين هكا. الله يبارك. Forme d'un cœur. الله يبارك. Voilà، بلا زعما يبيع، الله يبارك. ومع احترامتي لك الاخت، تقدري تحكي لنا على الناير؟ ناير صاي تولفناه، مناسبة كل عام نفرحوا به ونفرحوا الباز، وهذه هي زعما عاداتنا، هكا يقولوا c'est obligé. Obligé، بارك الله فيك. C'est obligé نديرو الناير كل عام، تولفناه. بارك الله فيك. وهذا المحل زعما يعجبك تيا؟ اه oui. لان زعما يبيع المكسرات. المكسرات والحلويات، وفي نفس الوقت جاي في مكان في بولفار مليح، في بولفار. جاي حدا ال dégraissage عتو في الدوار. واه، الله يبارك. مرحبا بكم. بارك الله فيك، شكرا الاخت، شكرا شكرا.